مساء الخير، انا مرشدة سياحية ودي قناة هيستوري هاوس. ده اول مرة تشوفنا ومتنساش تعمل اشتراك ولايك للفيديو، مش هتخسر حاجة. كل اللي انت هتعمله ان انت هتساعدنا ان قناتنا تكبر وتوصل لعدد كبير من الناس. والنهاردة قصة حياة فنان في دقيقة. فناننا النهاردة من نوع مختلف، ممكن نسميه يقيم بقى وقيم، بمعنى بشارة وكيم. قصة حياته تاريخ ميلاده 5 مارس 1890، تاريخ وفاته 30 نوفمبر 1949. ليه بقول يقيم بقى وقيم؟ هو اسمه بشارة يقيم بقى بشارة وقيم. هو قبطي من حي الفجالة. حصل اختلافات في بعض الأمور للناس لحد دلوقتي، لأن كل الناس بتقول عليه ده من الشام، ده من لبنان. يا جماعة لا، ده من فلسطين. لا، على فكرة عيلة يقيم دي موجودة أصلا في فلسطين. هو أصلا مش من عيلة يقيم، هو اسمه بشارة وكيم، بس الناس هي اللي بتحرف الاسم. الحقيقة يا جماعة ان ده مصري. طب ازاي مصري وبيتكلم لبناني أو شامي بالاحتراف ده؟ هقولك لأن الناس زمان ما كانش عندها مشكلة ان هي تتعلم كل اللغات التانية، بمعنى ان الوطن العربي كانت بلد واحدة. عشان كده هتلاقي في كل الافلام القديمة بيتعامل اللبناني زي السوري زي المصري، كلهم حاجة واحدة. فعشان كده ما كانش فيه فرق. فكان من اهم الحاجات انه كان بيعملها كان يجيد كل اللغات الوطن العربي. اتولد في حي الفجالة ودرس في مدرسة الفورير الفرنسية في باب اللوق. التحق بكلية الحقوق، حاز على درجة الليسانس. كان مرشح لأحد المنح الدراسية لفرنسا، ولكن لم تكتمل بسبب اندلاع الحرب العالمية الأولى. بدأت حياته الفنية مع فرقة عبد الرحمن رشدي وجورج أبيض. بعد كده اشتغل مع الفنان يوسف وهبي ومنيرة المهدية، وقدم العديد من الأفلام في الثلاثينات والأربعينات، مثل بسلامته عايز يتجوز، الباش مقاول، لو كنت غني، انتصار الشباب، العريس الخامس، تحت سماء مصر، برسوم يبحث عن وظيفة، البني آدم، الغيرة، حلم ليلة، أميرة الجزيرة، حياة حائرة، خلود، سكة السلامة، طلاق سعاد هانم. وللمعرفة ان سكة السلامة تم اعادة تمثيله اكتر من مرة زي مسرحية محمد صبحي، وكمان اتعمل فيلم بعد كده واتمثل باكتر من طريقة. وكمان عندنا طلاق سعاد هانم اللي اتمثل اكتر من طريقة برضو. عمل رابحة، ليلى بنت الاغنياء، وادي النجوم، والعديد من الحاجات. استمر في العمل بالمسرح حتى إصابته بمرض الشلل. كان يهوى القراءة، أما هوايته المفضلة كانت صيد السمك، وكان يشارك النجم عماد حمدي في رحلات الصيد. الله يرحمه ويرحم الجميع. وشكرا جدا لسماعكم الفيديو ده، لأن قصة حياة الفنان لا يمكن تكون في دقيقة. سلام.